السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا قبل أن نتكلم عن هذا الموضوع أنا لا أحث جملة وتفصيلا، بل النبي صلى الله عليه وسلم والشريعة أمرت باستدامة عقود النكاح واستقرار البيوت، ولا يجوز لأي من الطرفين فسخ هذا النكاح وإبطال هذه العقود والتفرقة بين الطرفين أو أن يكون سبب للفرقة إلا أن يكون هناك أمر يقتضي الفراق، والأصل هو الاجتماع، والأصل هو بقاء البيوت وتمام الأسرة واستدامتها. هناك لبس بين المخالعة والفسخ. المخالعة هو استعداد المرأة ببذل العوض قبل الدخول في النزاع، تقول أنا مستعدة أن أدفع له اللي أخذت منه، هذه هي المخالعة. أما الفسخ فيختلف تماما. الفسخ أن تأتي المرأة وتطالب بفسخ النكاح وتريد الفسخ من غير عوض، فلذلك الفرق بينهما واضح، هذا بعوض ويكون في استعداد ببذل العوض اللي هو الخلع. أما الفسخ يكون من حيث الابتداء لا تستعد المرأة ببذل العوض، ثم بناء عليه الدائرة تقدر إما أن تفسخ من غير عوض أو تلزمها بدفع العوض أو ما تقرره الدائرة القضائية. إذا نقول الخلع هو أن تبذل المرأة ما قبضته من الزوج، وليس هناك مبلغ مؤقت أو مبلغ محدد، وإنما المبلغ المحدد هو المبلغ الذي قبضته المرأة، فيختلف على حسب مهر فلانة عن مهر فلانة عن مهر فلانة. طيب يتساءل البعض يقول طيب لو اتفقوا على أن الخلع يكون بأقل ولا بأكثر؟ إذا اتفقوا على أنه يكون أقل أكثر لا إشكال شرعا أن يتفق الرجل والمرأة على المخالعة على أقل من المهر المقبوض أو أكثر من المهر المقبوض، وهذا يرجع لإرادة الطرفين. والدليل على ذلك ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح لما جاءت امرأة ثابت وطلبت من النبي صلى الله عليه وسلم المخالعة من زوجها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم تردين عليه حديقته؟ قالت نعم. قال خذ الحديقة وطلقها تطليقا، وبالفعل أخذ الحديقة وفارق النبي صلى الله عليه وسلم بينهما بهذه المخالعة، وهذا هو الأصل في باب المخالعة. وأكرر ما بدأت به أني لا أحث ولا أذكر هذا من باب التيسير والتسهيل، وإنما أذكر هذا من باب التأصيل والتكييف الشرعي. أسأل الله ولكم التوفيق والسداد، وأسأل الله أن يجمع القلوب وأن يؤلف بين الزوجين وأن يحفظ البيوت والذرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.